السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو اخر. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعلموا كيفاش نصاوبوا هذا المنيو. اذا ما كاين لا JavaScript لا حتى حاجه، اذا هذا غير CSS voilà. اذا نبداو tout de suite. جرات العادة اننا نبداو ديما ب document خاوي، اذا قلت ما نضيعش الوقت هذه المرة ندير squelette ونبدا من البلاصة فين بالضبط غادي نبداو في المنيو. اذا la page ديالنا ها كيفاش دايرة دابا، ما فيهاش غير المنيو. هادشي هذا اللي كاين كنا صوبناه المرة اللي فاتت في ال tutoriel اللي فات. اذا سهل، اشنو كاين؟ كاين division. الجديد هاد المرة هو ان ال ID ديالها سميتو container. الا مشينا لل CSS تلقاو اننا عيطنا لل division بال ID ديالها، ما كتبناش div بحال ديك المره، ولكن هاد المرة بدينا ب dièse وكتبنا ال ID ديالها وبه باش عطيناها دوك القواعد تاع ال CSS. الحاجة الاخرى هو انني درت ال background واحد اللون ال body وبدلت ليه كما العادة ال font، درت هاد المرة Verdana باش يبان شوية moderne voilà. بالنسبة لل index فيه واحد ال header، اذا هذا tag جديد في HTML5، وسطو كاينه image banner اللي خدمنا المرة اللي فاتت. وال section هو تا هو tag جديد في HTML5، تعني section partie من ال site voilà. ال header هو الراس بطبيعة الحال، راه مختلف مع هذا ال head. اذا هذا head وهذا header باش ما تضيعوهمش بجوج. اذا المنيو غادي يكون هنايا voilà. اذا نبداو المنيو ان شاء الله، end menu. اذا المنيو الا جينا شفنا في ال CSS الاخر، الا درنا inspect element في الكروم ولا في اي navigateur، غنلقاو اننا بادين هنايا ب navigation، اذا tag جديد حتى هو في ال HTML5، ومن بعد بدينا تنقسمو هادوك les éléments على حساب liste، unordered list، وسطها list item، وسطها des liens باش نمشيو نبركو عليهم. اذا نصاوبو ال structure ب l'HTML بعدا، عاد نشوفو داك المنيو كيفاش تيطلع. اذا اول حاجة تنديرو هو اننا عندنا داك ال tag تاع navigation، وسط منو غادي نديرو list item، نديرو شي ثلاثة ديال المنيو، كل واحد وسطو link. اذا كاع les liens بطبيعة الحال غادي ندير لهم باننا ما يديونا لتا بلاصة، لان ما بغينا نمشيو لتا بلاصة، نديرو dièse فيهم كاملين. وهنايا غادي نحاولوا نديرو شي سميات كما دوك الاولين، home، tutorials، contact us مثلا. اذا هادو هما les liens زعما اللي غيكونوا عندنا في ال site ديالنا. جديد هو اننا بغينا في tutorials بحال هنايا ولا في articles، انا بدلتها articles، غادي يخرج لنا واحد المنيو اخر تيكونوا فيه tutorials، reviews و news. اذا فيه شحال من حاجة، حنا نشوفوا دابا كل وحده بوحدها. غادي نمشيو نبدل بعدا هادي ب articles باش تكون بحال الاخر، ونفتحو هاد ال tag هذا باش يعطينا واحد l'espace فين نخدمو. اذا وسط منه هاد list item غنديرو unordered list اخرى، وسطها list item، 3 ديال list item عاوتاني، بحال نكريو منيو اخر وسط من هاد list item. اذا هذا هو الغرض اللي عندنا. غادي نكريو عاوتاني link، وسط من كل وحده تقريبا غادي نديرو بحال هكا، فيا ما يكتب دوك ال attributes، so غادي نديرو dièse عاوتاني manuellement. بالنسبة للسميه الاولى tutorial، الثانية ما نعرفش شنو كتبت لها، reviews و news، reviews، والاخرى كنت درت فيها news. اذا بالنسبة les articles بحال قسمناهم لثلاثة ديال les catégories voilà. دابا غادي نشوفوا la page ديالنا بلا CSS كيفاش دايرة voilà. اذا تلقاو ان المنيو كداير فيه tutorials، reviews، داكشي اللي بغينا. اذا حتى حاجة ما جديدة لحد الان. غادي نبداو نلعبو شوية بهاد les éléments بال CSS باش يبداو يبانو على حسب داكشي اللي بغينا. نمشيو لل fichier CSS ديالنا ونبداو اول حاجة ب unordered list. اذا اي unordered list فهاد ال document ديالنا اللي غادي تكون وسط l'élément nav، يعني اي liste وسط l'élément navigation دير ليها هادشي. مثلا غادي نديرو اول حاجة هو list style none، زعما حيد لي داك الزواق، داك التخربيق اللي كاين هنايا ما بغيناهش، حيدو. ثانيا تتلاحظوا على ان كاين هنا واحد ال margin وكاين هنا margin بالنسبة les listes، حنا ما بغيناش داك ال margin. اذا margin zéro، padding حتى هو الا كان نحيدو نديروه zéro. voilà هادشي اللي بغينا. اذا الا درنا هكا غادي يبدا يبان لنا المنيو كامل في نفس السطر، رغم ان tutorials، reviews و news وسط articles. مزيان، بدا تيبان لنا داكشي. غادي نجيو وغنبداو نسيليكسيونيو دابا les éléments spécifiquement. كيفاش؟ زعما غادي نبداو نسيليكسيونيو غير les list items اللي هما في ال level الاولاني، زعما les list items اللي هما مباشرة مورا ال navigation، ماشي دوك اللي وسط des list items اخرين، يعني باش نديرو لهم style ديالهم بوحدهم. اذا اي كل navigation اللي وسط، يعني غادي نمشيو بالعكس. اذا نكتبها وعاد نقراها، يعني كل list item اللي مباشرة وسط unordered list اللي هي بدورها مباشرة وسط navigation. نشوفو ديالاش هاد ال symbole هذا. تيعني انه يتارجيتي ليا بالضبط هاد liste هادي ماشي هادي. علاش؟ الا خليناه بحال هكا ما درناش هاد l'élément ولا هاد الاصغر من ولا اكبر من، اش غادي يدير؟ غادي يمشي لكاع les listes اللي وسط ال navigation، soit liste اللي مباشرة مورا ال navigation لا مباشرة ولا child، first child ولا direct child يسمى، اللي هي مباشرة وسط ال navigation. غادي يشد لينا كاع هادوك les listes اللي كاينين، حتى هادي اللي كاينه وسط list item. اذا الا درنا داك ال symbole ديال اكبر من، غادي يمشي مباشرة اللي تحت منها، ما غيقلبش في level اخر. اذا هادي ما غاديش يقيس هاد style اللي كاين هنا. اذا navigation تمشيو مباشرة liste اللي عندها اللي تحت منها، وتمشيو بدورها تتمشي لعند ال list item اللي مباشرة تحت منها، يعني ما تقلبش على هذا. كون حيدنا ال symbole غادي تمشي تقلب على تا هذا. اذا دابا غادي تنتارجيتيو بالضبط هادو اللي فيهم home، article و contact. اش بغيناهم؟ غادي نديرو لهم display inline block. علاش بغيناهم؟ باش يولي يبانو في ligne وحده. اذا كما تلاحظوا home، articles، contact us ما بقاوش تيشدو bloc كامل، ولا كل واحد تيشد داكشي اللي كفاه ويخلي بلاصة حداه les éléments الاخرين. اذا ما بقاش تيشد bloc كامل. voilà. تاني حاجة بغينا نديرو، غادي نحاولوا هاد ال liste هادي اللي هنايا خصها ما تبقاش تاثر لنا على les éléments اللي حداها. الا درنا display، نديرو ليه ماشي display، position absolute، يعني position absolue. اذا غادي تولي كاع ما تتاثرش على les éléments اللي كاينين حداها، ولكن في نفس الوقت نشوفو هنايا اش تارجت هنا position absolute. اذا ماشي هذا، ماشي هنا خصنا نديروها. فين خصنا نديروها؟ في navigation، اي unordered list. غنمشيو نهبطو واحد ال level دابا، وغنهبطو هاد المرة ال unordered list اللي في ال level الثاني. اذا ثاني unordered list هي اللي غنديرو ليها هاد ال position absolute. الا درنا بحال هكا غادي تلاحظوا على انها ما بقاتش تاثر على هاد article وتطلع على الفوق، وما بقاتش تدفع لنا حتى هادشي اللي كاين لتحت. اذا هادشي اللي كاين لتحت منا ولا تطلع فوق منه بحال ما كاينش. اذا في حاله الا ما جاتش هنايا وجات هنايا، اشنو غديروا؟ غتمشيو list item. اللي قبل منها، وغديروا position، غديروا relative باش تولي position ديال ولادها relative ليها. زعما ال position 0 0 تاع هادي غتولي relative لهاد articles هادي. اذا داكشي اللي بغينا بالضبط. الحاجة الاخرى هو اننا بغينا هاد unordered list غتكون مخبيه في الاول. اذا display none، ما غاديش نافيشيوها par défaut، اذا غتكون مخبيه. امتى بغيناها تافيشا؟ بغيناها تافيشا ملي hover شي واحد فوق list item. اذا هادشي اللي غنديرو، غنكوبيو هاد ال rule هادي ولا هاد ال selector اللي كاين هنايا وغنزيدو ليه hover بحال هكا، باش ملي hover فوق ال list اولا فوق ال list item غيولي display ديالها block، يعني ما يبقاش none، يعني غتولي تبان لينا. وداكشي اللي بغينا. الا درنا actualiser وجينا لهنايا وغادي تولي تبان لينا، يبان لنا المنيو ديالنا كما تلاحظ بحال هكا. اذا هادشي اللي بغينا. اشنو بقى لينا؟ بقى لينا style باش يرجع هادشي شوية زوين. navigation unordered list، غنديرو لها مثلا background color 111 باش تعطينا واحد ال couleur l'arrière-plan. غادي نمشيو نديرو هاد المرة rule لاي link وسط ال navigation، غادي نديرو ليه color ديالو اللي غادي يكون #CCC ولا ديال CCC اللي هو واحد ال gris، وغادي نعطيوه display block، inline block، لانه اصلا هو inline ولكن نزيدو عليه block. علاش؟ باش يولي يشد لنا ال width وال height. واخا ما غنديروش بهم والو دابا، ولكن غير في حالة الا بغيتو تزيدو لهم width وال height. انا شنو غندير؟ غندير padding، غادي ندير 10 ال pixels من فوق لتحت و50 pixels من اليمين لليسار بحال هكا. كما تلاحظ دابا هو بدا المنيو ديالنا تيبان. اذا علاش حتى هادي تقاست؟ لانها حتى هي unordered list. الا لاحظتو هنا unordered، الا درت دابا مثلا هاد ال flèche هنايا ما غاديش تقاس بهداك style، لانها ما متارجيتياش بهاد ال rule، لان تارجيتي اللي مباشره. الا حيدنا هذا غيولي يجبد اي unordered list وسط ال navigation. okay، مزيان. بقى لنا نحيدو هاد السطور هادو. Display ولا text decoration none، مشى هذاك السطر اللي كاين هنايا. بغينا دابا ال hover. ال hover هو ملي تدوز la souris من فوق ال link. اذا بغينا حتى هو يكون هنايا. اذا بحالو بحال هذا، غير هذا غادي نخدمو به direct. غنديرو ال background ديال هذاك ال link. كيفاش غيولي؟ غيولي 222، اللي هو واحد ال gris شوية ماشي كحل لكن قريب شوية كما تلاحظوا. اذا دابا ولينا الى لعبنا بها بحال هكا غتلقاو بانه تيتغير ال couleur ديال l'arrière-plan. اذا هذاك اللي بغينا. اشنو بقى اخر؟ اذا ممكن تزقاو هنايا وتخدموا بالمنيو ديالكم، تزيدوا ال links وداكشي، وممكن تبركوا ويديكم البلاصة فين بغيتو. اذا لحد الان راه خدام. بغيتو تزيدوا شوية تاع style بحال هكا، مثلا اللون ديال ال liste اللي تحت يكون مخالف، غادي نديروها بحال هكا. unordered list التحتانيه غادي نديرو لها background اللي غادي يكون مثلا 333، ولا غادي نقلب هادي، غندير هنا 222 وغادي ندير في ال link 333 باش يبان زوين شوية. voilà، اذا هذا هو ال principe. بغيتو تزيدو منيو اخر، ما عليكم دابا الا انكم تكوبيو هاد ال liste هادي وسيروا ال unordered list ديال item اخر وزيدوا فيه المنيو اللي بغيتو. اذا دابا الا درت actualiser غنمشي للمنيو غادي يبان ليا منيو، الا مشيت لل articles غيبان articles. بغينا نزيدو حتى هنا نزيدو، اذا ما حبسنا حتى واحد. اذا تتلاحظوا شحال ولات سهلة القضية لان درنا ال code flexible. يعني ما يحتاجش انه نبقاو نخدمو بال IDs وال class بحال هكا. voilà، exactement داكشي اللي بغينا. اذا الا عندكم شي استفسار ولا شي حاجه، ما تحشموش، حطوه لتحت في ال commentaire، واخا ما تنجاوبش انا. اذا ردوا البال، الناس اللي تيتفرجوا في الفيديو عارفين شي شوية في CSS داكشي، فين ما شفتوا شي فيديو ما فيها باس تنزلوا عويناتكم les commentaires الا كان شي واحد في صحابكم حاصل. اذا انا راه تنجاوب، ماشي ما تنجاوبش، غير في حاله الا غفلت على شي question ولا شي حاجه. نتوما راه في الكفايه، الناس الواحد يدير طليله لتحت في les commentaires، ما فيها باس يعاون صحابو باش كلشي يستافد. اذا ما تنساوش تابوناو. بطبيعة الحال راه ممكن تصيفطوا des messages في la page Facebook /DigitalArabians ولا /Facebook/UltraStatic100 و des messages في سميتو، اذا في التويتر /محسن محفوظ لا @محسن محفوظ. اذا المهم هو انكم تفهموا. اذا ما بغيتش نحط الكود تاع هاد سميتو تاع هاد tutorial ولا لا tutorial اللي فات، باش نشجعكم انكم ديروا هداك الشيء بوحدكم. اذا ما تنساوش تابونا، ونشوفكم فيديو اخر ان شاء الله.